نبدا بعون الله. تابع حصص رابعه متوسط ماده الرياضيات. اذا المستوى رابعه متوسط، الميدان الانشطه الهندسيه، المقطع الرابع الاشعه والانسحاب والمعالم. الحصه 17 حل وضعيه ادماج الموارد الاتيه: مركبتي شعاع او حساب مركبتي شعاع. ثانيا المسافه بين نقطتين او طول شعاع. كذلك حساب مساحه رباعي، كيفيه حساب مساحه رباعي. نبدا في قراءه هذا التمرين. في معلم متعامد الجنس OE بحيث وحدة الطول هي سنتيمتر. علم النقط. السؤال الأول: A ناقص 4 و2، B إحداثيها 5 0، C 4 4. ثانيا بين نوع المثلث ABC. ثالثا أنشأ النقطة M بحيث CM تساوي CA زائد CB. ما نوع الرباعي ACBM؟ احسب إحداثي M. رابعا احسب مساحة الرباعي ACBM. خامسا أنشأ النقطة N صورة C بالانسحاب الذي شعاعه AB، أي يحول A إلى B. احسب إحداثيتي النقطة N. سادسا وأخيرا احسب مساحة الرباعي ACNM. نبدأ بالسؤال الأول، هو تعليم النقط ABC. إذا واحد تعليم النقط A و B والنقطة C. إحداثية A هما ناقص 4 2. إحداثية B هما 5 و0. أما إحداثية النقطة C هما 4. نبدأ بتعليم النقط. إذا لدينا معلم متعامد الجنس مبدأه O. إذا نقوم بتعليم هذه النقط A B C. A ناقص 4 2. إذا ناقص 1 2 3 4 2 1 2. إذا هنا موضع نقطة A. إذا ناقص 4 2 ناقص 1 2 3 4 2. لدينا B 5 0 تنتمي إلى محور الفواصل لأنها ترتيبها يساوي 0. إذا 1 2 3 4 5. هنا تأتي النقطة B. إذا 1 2 3 4 5 0. أما النقطة C 4 4. إذا 1 2 3 4 1 2 3 4. هنا تأتي النقطة C. السؤال الثاني، إذا تعليم النقط، السؤال الثاني: بين نوع المثلث. لم يقل بين أن المثلث قائم، قال بين نوع المثلث. نريد الآن رسم هذا المثلث، أي نرسم بين النقاط الثلاثة ABC. إذن بالملاحظة فقط يبدو أن المثلث قائم في C. انظر جيدا، نستعمل الكوس. يبدو أن هذا المثلث قائم في C. لنتأكد من ذلك قم بحساب الأطوال. أي نحسب الأطوال AB BC وAC. نبدأ في حساب الطول AB. إذا ثانيا تعليم النقط. ثانيا إثبات أو نوع المثلث ABC. نبدأ بحساب الأطوال. إذا حساب الأطوال AB أو الطول AB. نبدأ بAB والطول AC والطول BC. نبدأ بحساب الطول AB حسب القانون. إذا حساب الطول AB 1. حساب الطول AB لدينا القانون XB ناقص XA. نعوض تعويض عددي فقط. إذا XB 5 ناقص 4 تصبح 5 زائد 4. إذا XB ناقص XA. إذا 5 ناقص 4 تصبح 5 زائد 4 أي تساوي 9. YB ناقص YA تساوي. إذا YB هي 0 ناقص 2. 0 ناقص 2 يساوي ناقص 2. إذا 0
ناقص 2 يساوي ناقص 2. إذا وجدنا أحداثية الشعاع A B. بهذه الطريقة نقوم أن وصلنا إلى أحداثي الشعاع ومركبة الشعاع A B. نكتب مركبة الشعاع A B هكذا. إذا المركبة الأولى هي 9 والمركبة الثانية هي ناقص 2. إذا 9 ناقص 2. انظر جيدا للشعاع A B. لو نقرأ قراءة بيانية A B لاحظ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ناقص 2. 9 ناقص 2 أي ناقص 2. جيد. نواصل العمل مع أول شيء نحسب طول طول A C. نبدأ A C. إذا حساب الطول A C. حساب الطول A C بنفس الطريقة لدينا إكس سي حسب القانون إكس سي ناقص إكس A يساوي إذا فاصل سي ناقص فاصل A. 4 ناقص 4 تصبح 4 زائد 4 بعد تغيير الإشارة. إذا 4 ناقص 4 حسب طريقة الطرح معروفة 4 زائد 4 أي تساوي 8. إجراك سي ناقص إجراك A تساوي إجراك سي فرق ترتيبين أي ترتيب نقطة سي ناقص ترتيب نقطة A. إذا 4 ناقص 2 4 ناقص 2 تساوي 2. إذا بهذه الكيفية يمكن أن نكتب مركبتي الشعاع AC هكذا. إذا مركبتي AC المركبة الأولى هي 8 والثانية هي 2. الثانية هي 2. إذا بعد حساب مركبة الشعاع AB وAC أيضا نصل إلى مركبة الشعاع BC ثم نستنتج الأطوال. إذا الطول حساب الطول BC نفس الطريقة. إذا XC ناقص XB فاصل 2 ناقص بداية تساوي XC اللي هي النقطة عدد 4 ناقص 5. 4 ناقص 5 تساوي ناقص 1. YC ناقص YB تساوي إذا YC ناقص YB إذا 4 ناقص 0 تساوي 4. ومن هنا نكتب مركبة الشعاع BC. الشعاع BC مركبتان هما ناقص 1 4. نستنتج الأطوال. أنا نبدأ في استنتاج الأطوال. إذا نعود إلى الشعاع AB مركبتاه 9 وناقص 2. نستنتج الأطوال. إذا لدينا الطول AB تساوي الجذر التربيعي مربع المركبة الأولى زائد مربع المركبة الثانية أي تساوي الجذر التربيعي 9 مربع 81 2 ناقص 2 مربع 4 أي تساوي الجذر 85. إذا الطول AB تساوي جذر 85. ممكن نسجله. إذا الطول AB يساوي جذر 85. إذا نواصل الحل. بعد ما حسبنا الطول AB وجدناه جذر 85 سجلنا AB جذر 85. نعود الآن إلى حساب الطول AC. لدينا مركبة الشعاع AC هما 8 و2. نطبق نفس القانون. إذا الطول AC تساوي الجذر التربيعي لمربع المركبة الأولى زائد مربع المركبة الثانية. معناها 8 مربع زائد 2 مربع. إذا AC تساوي الجذر التربيعي 64 زائد 4 مربع 8 مربع 64 مربع 2 4. إذا الطول AC تساوي جذر 64 زائد 4 تعطينا 68. إذا الطول AC تساوي جذر التربيعي ل 68. إذا AC تساوي جذر 68. بنفس الكيفية نقوم بحساب طول الشعاع BC أي الطول BC. نقوم بحساب الطول BC. إذا حساب الطول BC لدينا BC مركبتان ناقص 4 1. انظر جيدا BC هذا الطول الشعاع BC ناقص 4 1 ناقص 1 عفوا 4. إذا ناقص 1 4
قراءة بيانية واضحة. بي سي ناقص 1 1 2 3 4. إذا نقوم بحساب الطول بي سي. إذا بي سي تساوي الجذر التربيعي ناقص 1 مربع زائد 4 مربع. إذا بي سي تساوي الجذر التربيعي ناقص 1 مربع هو العدد 1. إذا 1 زائد 4 مربع هو 16. 16. إذا بي سي تساوي جذر 17. إذا تم حساب الأطوال. إذا الطول أ بي جذر 85، أ سي جذر 68، وبي سي جذر 17. إذا بي سي جذر 17. لاحظ جيد هنا. إذا التخمين الرياضي أنه يمكن أن يكون المثلث أ بي سي قائم في سي. فلاحظ جيدا أطول ضلع يمكن أن يكون هو الوتر اللي هو أ بي. نقوم بتربيع الطول أ بي جذر 85. إذا أ بي مربع. إذا أ بي تساوي جذر 85. أ بي مربع هذا الطول يساوي الجذر 85 مربع يساوي 85. في جذر 85 في جذر 85 جذر التربيعي في جذر 85 في جذر 85 أي تساوي 85. نريد الآن أن نربع الطول أ سي. إذا أ سي لدينا أ سي مربع تساوي جذر 68. جذر 68 مربع تساوي 68. لاحظ جيد المربع أيضا بي سي أي بي سي مربع تساوي جذر 17 مربع تساوي 17. لاحظ جيد 85 يساوي 68 زائد 17. إذا أ بي مربع تساوي أ سي مربع زائد بي سي مربع. لو نجمع 68 مع 17 تساوي 85. إذا حسب الخاصية العكسية لفيثاغورس فعلا أن هذا المثلث قائم في سي وتره أ بي. فقط نسجل هنا الإجابة. فنقول هنا نحسب بي سي مربع قلنا 17، أ سي مربع 68، ثم أ بي مربع 85. إذا نلاحظ أنه أ بي مربع تساوي أ سي مربع زائد بي سي مربع تساوي 85. أي 8 تساوي ماذا؟ تساوي 85 معناها 68 زائد 17 تساوي 85. إذا المربع أ بي مربع يساوي أ سي مربع زائد بي سي مربع حسب الخاصية العكسية لفيثاغورس. بما أن أ بي مربع تساوي أ سي مربع زائد بي سي مربع فالمثلث قائم في سي وتره أ بي. إذا نكتب هنا حسب الخاصية العكسية لفيثاغورس. حسب الخاصية أو الخاصة العكسية أو الخاصية العكسية لفيثاغورس. حسب الخاصية العكسية لفيثاغورس المثلث أ بي سي قائم في النقطة سي. وتره أ بي. لأن قائم في سي وتره الضلع أو الطول أو الضلع عفوا الضلع أ بي. إذا وتره أ بي. إذا المطلوب الثالث. إذا ثالثا إنشاء أو تعيين النقطة M بحيث الشعاع CN يساوي CA زائد CB. إذا حيث الشعاع CN يساوي CA زائد CB. لنعين النقطة M باستعمال المدور. لاحظ جيدا نقوم بقياس طول AC. نفتح فتحة طولها AC بالمدور هكذا. نثبت رأس المدور في النقطة B ونرسم قوس من دائرة
هكذا قوس من دائرة، ثم نفتح فتحة طولها بي سي، نثبت رأس المدور في النقطة A ونرسم قوس من دائرة. تعيين إذن هذه النقطة هي النقطة M، النقطة M. إذا النقطة M الوضع الهندسي النقطة M يمكن قراءة أيضا إحداث M في هذا المعنى. نرسم الرباعي ABCM، نرسم الرباعي ABCM، نصل بين النقطة B والنقطة M، ونصل بين النقطة A والنقطة M. إذن عينا النقطة M باستعمال المدور، انظر جيدا الشعاع CM، يمكن أن نرسم الشعاع CM يساوي CB أو CA زائد CB. إذا الشعاع CM يساوي CA زائد CB، كذلك الشعاع CB يساوي AM، معناها حسب علاقة شارل CM يساوي CA زائد AM. بالنسبة إلى السؤال الموالي، ما نوع الرباعي ACBM؟ ما نوع هذا الرباعي؟ حسب علاقة شارل، حسب تساوي الشعاعين، هذا الرباعي هو متوازي أضلاع، بمعنى إذا كان الشعاع تمثيل الشعاع CM يساوي CA زائد CB، ينتج لنا أيضا تساوي شعاعين، معناها الشعاع مثلا CB يساوي AM أو CA يساوي BM. إذا حسب هذه العلاقة الشعاعية أن الرباعي ABCM متوازي أضلاع، لكن لاحظ جيدا فيه زاوية قائمة، إذن متوازي أضلاع إحدى زوايا قائمة فهو مستطيل، تصبح طبعا الزوايا الأربعة قائمة، بالتالي فهو مستطيل. إذن الرباعي حسب هذه العلاقة الرباعي ABCM متوازي أضلاع حسب هذه العلاقة الشعاعية، لكن فيه حسب إثباتنا مع المثلث القائم، معناها الزاوية ACB تساوي 90 درجة، فيه ACB أو قيس ACB يساوي 90 درجة، فهو مستطيل. لاحظ جيدا النقطة M. إذا السؤال أولا احسب إحداثي M. إذا السؤال هو أو الإجابة هنا، السؤال هو حساب إحداثيتي النقطة M. نعود إلى المعلم هنا إلى هذا الشكل. لاحظوا نسقط على محور الفواصل انطلاق من نقطة M، نسقط على محور الفواصل، نجد الفاصل M بينين هي -1 -2 -3. إذا الفاصل M هي -3. بالنسبة للترتيب نسقط على محور الترتيب، هنا -2. إذا بيانيا يبدو لنا أن إحداثي M فاصل M هي -3 وترتيب M هي -2. لنقوم بالحساب الآن جبريا، نقوم بحساب إحداثي M، نبحث عن إحداثي M جبريا. إذا حساب إحداثي M نعود إلى هذا الشكل، بما أن الشكل متوازي أضلاع نختار شعاعين متساويين، فمثلا الشعاع CB يساوي AM أو BM يساوي CA. إذا الشعاع AM يساوي CB. إذا تذكر جيدا أنه حسبنا الشعاع مركبة الشعاع CB أو حسبنا BC. تذكر جيدا أن BC حسبنا مركبة BC هنا 4 -5 و -1، و4
إذا فاصلة سي 4 ناقص 5 تساوي ناقص 1، 4 ناقص 0 يساوي 4. إذا انطلاقا من بي سي يمكن أن نستنتج سي بي، وذلك هو معاكس سي بي سي هو سي بي. إذا ومنه نجد أن سي بي مركبته معاكس ناقص 1 هو العدد 1، ومعاكس العدد 4 هو ناقص 4. إذا مركبة سي بي هما 1 ناقص 4. إذا الشعاع سي بي يساوي ار ام. في نفس الوقت أنا نفرض أو نضع النقطة ام إحداثيها مجهولتان، معناها اكس ام يجريك ام. إذا اكس ام يجريك ام. إذا نبحث عن اكس ام و يجريك ام. نقوم بحساب مركبة الشعاع ام وفق القانون. إذا ام شعاع نفتح قوس هنا. إذا فاصلة ام ناقص فاصلة فاصلة ام مجهول عند اكس ام ناقص اكس ناقص 4 تصبح زائد 4. انظر جيدا، ناقص 4 ناقص تحول الإشارة تصبح زائد 4. هذه المركبة الأولى. المركبة الثانية للشعاع ام هي يجريك ام ناقص يجريك ناقص يجريك انظر يجريك هي 2 أي ترتيب ناقص 2. إذا الشعاعان سي بي و ام متساويان، لأن الرباعي سي بي ام متوازي أضلاع. إذا الشعاع ام يساوي سي بي. إذا ام يساوي سي بي، يساوي سي بي معناه المركبة الأولى تساوي المركبة الأولى للشعاع ام يساوي المركبة الأولى للشعاع بي سي بي، والمركبة الثانية للشعاع ام يساوي المركبة الثانية للشعاع سي بي. إذا ام يساوي سي بي معناه اكس ام زائد 4 تساوي 1، يجريك ام ناقص 2 تساوي ناقص 4. نقوم بحل هاتين المعادلتين من الدرجة الأولى ذات مجهول واحد لولا اكس ام مجهولة اكس ام، والثانية مجهول واحد هو يجريك ام. حل المعادلة الأولى بعد تبسيطها معناها 4 ننقل 4 للطرف الثاني مع تغيير الإشارة تصبح 1 ناقص 4، يعني اكس ام تساوي ناقص 3. إذا فاصلة ام هي ناقص 3. نقوم بحل المعادلة الثانية. إذا يجريك ام ناقص 2 تساوي ناقص 4 أي المركبة الثانية للشعاع ام تساوي المركبة الثانية للشعاع سي بي. نقوم بحل هذه المعادلة من الدرجة الأولى ذات مجهول واحد يجريك ام. إذا ناقص 4 ننقل طبعا أو نحول ناقص 2 للطرف الثاني مع تغيير الإشارة تصبح زائد 2، معناها يجريك ام تساوي ناقص 4 زائد 2 تساوي ناقص 2، مجموع عددين مختلفين في الإشارة. نطرح مسافتين من الصفر والإشارة تتبع إشارة أبعد مسافة للصفر أي ناقص 4 الإشارة ناقص. ومن ثم نجد إحداثي ام الفاصلة هي ناقص 3 والترتيب ناقص 2. انظر جيدا بيانيا كما قرأنا بالضبط بالبداية، ناقص 3 هي الفاصلة، انظر ناقص 3 والترتيب ناقص 2 أي ناقص 2. نسجل إحداثي ام نكتب إذا النقطة إحداثيها ناقص 3 ناقص 2. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو.